شكرا السيد الرئيس، السيد رئيس الحكومة، السادة سيدات أعضاء الحكومة، السادة الإخوان والأخوات المستشارين والمستشارات. يعتبر الإصلاح الشامل للتعليم على جميع المستويات من التعليم الأولي إلى التعليم العالي وتشجيع البحث العلمي من أهم المداخل لتحقيق التنمية الشاملة، وهو ما يقتضي إرادة سياسية لا تقف عند مستوى الخطاب، بل تتجسد في رؤية إصلاحية وإجرائية عملية تمس كافة عناصر منظومة التربية والتكوين. ولهذا يجب اعتبار الاستثمار في التعليم العمومي استثمارا استراتيجيا ينطلق إصلاحه المستعجل من تعبئة كافة المتدخلين والفاعلين عبر مقاربة تشاركية وتعبئة مجتمعية لإعادة الثقة في التعليم العمومي والسمو بمكانته الاعتبارية. للأسف بعد أكثر من 14 برنامج إصلاحي لا زالت نتائج تعليمنا العمومي في المراتب الدنيا حسب مؤشرات التقييم الدولية، وأصبح التعليم في بلادنا إحدى أهم أسباب تعميق الفوارق الاجتماعية والمجالية، لأنه يسير بسرعات مختلفة بين العام والخاص من جهة وبين المجال الحضري والقروي من جهة أخرى، حيث اشتغلت الحكومات المتعاقبة على المؤشرات الكمية مثل مستوى التعميم دون استحضار الجودة والمضمون التربوي، وغابت الحكامة الجيدة ومبدأ الربط المحاسبة بالمسؤولية بالمحاسبة. ويمكنكم الرجوع إلى تقارير مجلس الأعلى للحسابات للوقوف على مدى هدر المال العام في إصلاحات كانت مصيرها الفشل باعتراف رسمي. إن بناء الدولة الاجتماعية يرتكز أساسا على تعليم عمومي مجاني وجيد يحقق الإنصاف والتماسك المجتمعي، فبلادنا في حاجة ماسة لمدرسة وطنية موحدة مرجعيتها قيم التحرر والحداثة والفكر العقلاني والحسن النقدي وثقافة المساواة وترسيخ قيم الهوية الوطنية المنفتحة. ونحن نؤكد على أن النهوض بالمنظومة التربوية يستلزم الحرص على أن يلج الإصلاح فصول الدراسة وأن يمس أساسا التلميذ والمدرس والبرامج والمناهج الدراسية. سيد رئيس الحكومة، لا يمكن إصلاح التعليم دون إعادة اعتبار الأطر التربوية والإدارية وضمان استقرارها المهني، لأنها تعتبر أهم فاعل في تنزيل أي رؤية إصلاحية. وفي هذا السياق ندعوكم إلى إدماج مربيات ومربي التعليم الأولي والأساتذة الذين فرضنا عليهم التعاقد في النظام الأساسي للوظيفة العمومية، وتحسين الأوضاع المادية والاجتماعية والمهنية لكافة فئات التعليم الدراسي، والاستجابة لمطالب الأساتذة التعليم العالي، واحترام استقلالية الأكاديميات والجامعات. وهذا لن يتحقق إلا باعتماد مبدأ الحوار الجدي والمسؤول مع النقابات الأكثر تمثيلية لخلق تعبئة داخلية حول الإصلاح والمساهمة في رفع التحديات والرهانات المطروحة والإجابات على الإشكالات. سيد رئيس الحكومة، نحن في الكونفدرالية الديمقراطية للشغل نؤكد حاجة المغرب اليوم للتنمية ومدخلها الأساسي ديمقراطية المدرسة وتعميمها في البوادي والمدن عبر تعليم عمومي مجاني وجيد وموحد يعتمد على أطر إدارية وتربوية محفزة ومواكبة تكوينها الأساس والمستمر وفتح آفاق تطوير مسارها المهني في إطار الوظيفة العمومية، كما يعتمد على مناهج وبرامج تحرر العقل وتسلحه بالقيم والمعارف الحديثة والمتطورة والمواكبة للتطور والتحولات المتسارعة التي يعرفها العالم اليوم. السيد رئيس الحكومة، معلوم أن التعليم الجيد يتطلب مؤسسات مجهزة أحسن تجهيز ومتوفرة على المرافق الأساسية، وتقدم النقل والتغذية ومنح تشجيع للأسر المعوزة تحفيزا لها على التمدرس بناتها وأبنائها، كما يجب تشجيع البحث العلمي والابتكار وتمويله ووضع مخطط وطني يسهل عودة الخبرات المغربية المتميزة والتي غادرت بلادنا في اتجاه بلدان تعرف كيف تستقطب هذه الخبرات، والعمل على تحقيق تراكم الكم والكيف في مجال التكوين والاهتمام بتطوير مهارات وكفاءات عالية في مختلف المجالات والميادين، إلى جانب الاهتمام بالبحوث والدراسات في مختلف المجالات والميادين. شكرا سيد المستشار. شكرا. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تفعلوا الجرس وتتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي.